في 2 دخلوا المسجد ومش مسلمين طبعا. وده يا جماعة شكل المسجد الموجود في باتومي من بره. صورت لكم لقطة سريعة كده برضو من جوه. هو مسجد كده يعني مساحته على القد، بس الحمد لله. بسم الله ما شاء الله. حصل موقف غريب جوه، ويا رب يجعلنا سبب في الموضوع. في 2 دخلوا المسجد ومش مسلمين طبعا. كانوا بيحاولوا يتفاهموا مع حد ان واحد من الاثنين، واحد جاي مع صاحبه دوت محتاج يفهم عن الاسلام ونفسه ان هو يخش الاسلام. هم اغلبهم طبعا بيتكلموا روسي على جورجي، انا ما اعرفش اي حاجه طبعا، بس استعنت بالابلكيشن بتاع ترانسليت، كتبت له سمعت له الكلام، هو رد عليا، يعني سجلت له برضه الكلام اللي بيقوله وفهمته عايز ايه. ففهمت ان هو جاي مع صاحبه عشان صاحبه عايز يفهم عن الاسلام ونفسه ان هو يفهم اكتر، حاسس ان هو اقرب للاسلام. دخلت جوه شفت مين اللي ممكن يكون موجود يقدر بيتكلم اللغه بتاعتهم، يقدر يتفاهم معاهم، لان انا الصراحه حاجز اللغه عامل مشكله كبيره، ومش هقدر ان انا افهمه او اشرح له اي حاجه عن الاسلام بموضوع الترجمه ده. حاجه كمان حبيت اضيفها، زائد ان انا اصلا مش مؤهل للموضوع ده، مش مؤهل ان انا اتكلم او اشرح لحد عن الاسلام. فلقيت شيخ جوه، كتبت له برضو الكلام وترجمت له وسمعته، خليته يقف مع الاثنين دول. في لقطه كده انا جبت بس شكلهم، فربنا يجعلنا سبب في الخير. اعتقد ان هم طلعوا، بس يعني خطوه كويسه ان هو بدا، ان هو راح مسجد عايز يعرف عن الاسلام، فان شاء الله ربنا يكتب له الخير ويسلم، اذا كان ما كانش دلوقتي كان بعدين، ويجعلنا سبب او لنا نصيب في اي من الحسنات ان شاء الله لو دخل الاسلام ان شاء الله. اقول لكم على حاجه يا جماعه، انا اكتر واحد في الدنيا، مش ببالغ، انا شايف نفسي كده اكتر واحد في الدنيا مع السفر، ولحد دلوقتي انا مع السفر، وبعد سنه قدام ان ربنا اداني عمر هبقى مع السفر. بس بجد في مشكله كبيره، موضوع انك تعيش في بلد ما بيأذنش فيها اذان او ما بتسمعش اذان، دي بجد والله العظيم مشكله كبيره، وتجيب للواحد اكتئاب اصلا. اوقات كتير بيأذن الاذان وبسمعه، وكتير بنكسل، وكلنا عارفين الوضع ده، والوضع ده عند الكل. بس بجد خلاص مجرد ما تعيش في بلد فتره وتبدا تطبع ان خلاص ما تسمعش اذان، تنسى الصلاه، موضوع هيبقى بجد موضوع يجيب اكتئاب. الحمد لله دخلنا صلينا كل حاجه، فكان فاتني حاجات طبعا، ناقص بس العشاء ان شاء الله لسه ما اذنتش، بس لما تاذن ان شاء الله هنصليها بقى في الهوستل ولا حاجه.